هذا الفيديو لأي وحدة ما ينجح لهاش قلب اللوز، دايما تلقى معه مشاكل. جبت لك وصفة تاع الشامية ولا تاع قلب اللوز محشي في المول الأسطوري، وصفة ناجحة كيما تاع برا 100%. اللي يدوقها عندك ما يعرفش بلي انت خدمتيها في الدار ابار لا شافك. هذا مكان. نروحوا نبداو بسم الله على بركة الله. نبداو في السيرو. هو الاول عندنا شريحة تاع ليمون، درنا كاس تاع السكر، الكاس تاع 220 مليلتر هو اللي عبرت به، وعندنا 2 كيسان تاع الماء. نحط السيرو تاعي على النار، نخليه حتى يذوب هذاك السكر. كي يبدا يغلي نحسبوا له 10 دقائق ونطفوا عليه. هنا السيرو ماذا بكم لو وجدتوه ليله من قبل خير وخير، لازم يكون بارد غايه. وكنت ديجا درت لكم الوصفه تاع الشاميه، غادي نخلي لكم الرابط في صندوق الوصف. من بعد نجو هنايا للسميد تاعنا. ديت 2 كيسان تاع سميد كيما راكم تشوفوا، السميد الخاشن الخاص بالشاميه تلقاو فيه دوك النقطات الكحلين. درنا 2 كيسان. عندي كاس الا ربع تاع سكر، ربع كاس تاع الزيت، ونص كاس خليط بين الماء والمزهر، لافاني، رشه تاع الملح، والمول الاسطوري اللي راه عندنا كامل في الدار اللي هو 30/10. هادو هما. هنا الكاس هو برك خدمت به انا، عندي هذا غير واحد، الاخرين تهرسوا وهادوك يرفدوا نفس العبر. غير باه نوضح لكم هذا مكان. هنا درت السميد، حطيت عليه اللافاني والملح، وندير السكر، نخلطهم غايه باه يتخلط لي السميد مع السكر. من بعد زدت هنايا الزيت. هنا وريت لكم باه شفتوا، قلت لكم ربع كاس في هذا الكاس، ونفسه في الكاس هذاك طاني ربع كاس. نجي هنا نحط هذاك الزيت اللي هي ربع كاس، ونسيي نبسس هذاك السميد مع الزيت غايه الغايه. هاد لاغوسه تاع الشاميه دسيها في عينيك، ناجحه 100%. ان شاء الله في هذا رمضان تولي تخدميها في الدار ما تشريهاش. هنا خلطت مليح هذاك السميد مع الزيت حتى تبسس لي غايه كيما راكم تشوفوا. نروح نجيب هذاك الماء والمزهر، نبقى نزيد فيه بالعقل، وراني كشغل نفتل، ماشي تعجني ولا تخلطي، كشغل راكي غير هكا بصباعك كشغل ترملي في هذاك السميد مع الماء والمزهر. ونبقاو هكا نخلطو واحد 5 دقائق بهذاك السكر يذوب ويتعسل لنا السميد. شوفوا هنا كيفاش راني نخدم، تحسي هذاك السميد تعسل، السكر تعسل وداب. راني قدامكم، ما قطعت لكمش الفيديو باه تشوفوا، راني غير بصباعي نخدم. اليوم الشاميه اللي غادي نديرها معكم غادي نديروها محشيه. غادي نعطيكم تاني واحد الاسرار وان شاء الله تنجحوا فيها. هنا كي بسست هذاك السميد والماء وداب لي هذاك السكر، نجيب المول تاعنا. المول تاعنا ندهنوه بالسمن، تبغوا تدهنوه بالسمن تبغوا تدهنوه بالزيت. انا اليوم كان عندي السمن درت السمن، ما كانش عندك السمن ديري الزيت نورمال. هو يعني قلب اللوز ولا الشاميه تبغي السمن، بصح بالزيت تاني تجيك. دهنت المول تاعي بالزيت ولا بالسمن، ونجيب هنايا هذاك الخليط تاع السميد غادي نقسمه على 2. نص غادي نديره الطبقه الاولى نمشيها هكا كيما راكم تشوفوا. سيبه تقسميهم كيف كيف، ماشي من بعد تطيحي في الماء كي ديري لافاغ ثم تجي تغطيها ما تصيبيش. ديري عينك يعني قسميهم هكا يعني كيف كيف. هنا درت الطبقه الاولى تاع السميد. من بعد هنايا غير بالظهر تاع المغرف. انا هنا مسرعه الفيديو، تبان لكم بلي راني نخف، بصح نتوما روحوا غير بالعقل ولا بالكوبات. انا الكوبات راهي مودره ما حسيتش كاع وين راهي، خدمت بالمغرف. تبقاو بالظهر تاع المغرف تليسوا في هذاك السميد بلا ما تزيري يديك وبلا ما كشغل تقعدي هكا تفورسي لهذاك السميد. من بعد كي تشربيها تتفلق لك، غير بالعقل. من بعد نجيب لافاغس اللي باين نديرها. انا درت بها اليوم، درتها لكم بالكاوكاو. تبغوا ديروا لوز، تبغوا ديروا جوز، تبغوا اي نوع تاع مكسرات ديروه. انا هنا درت الكاوكاو، حمصته وطحنته. ما ديروا له سكر، ما ديروا له مزهر، ما ديروا له حتى حاجه. نحط هنايا هذاك الكاوكاو تاعنا هكا كيما راكم تشوفوا، نمشيه كاع. انا بون درت غير كونتيتي قليله، قلت لكم غير باه نصور معكم الفيديو. انا هذا البلا ما يشدليش، انا كي ندير بلا كبير دائما في رمضان ندير بلا 30 إلى 40. قلت لكم ندير هذاك ماشي عائله كبيره، ماناش عائله كبيره، ياكلوا الشاميه بزاف. انا عندي في الدار. هنا كي درت هذاك الكاوكاو حطيت فوقه رشه تاع الكاكاو
باه يجينا باين، خاطر نديرو كاوكاو ابيض والسميد من بعد يبان لنا شويه صفر ما تبانش لافاكس، بصح كي نديرو هذيك العفسه تاع الكاكاو تجينا الطبقه باينه. هنا على قلت لكم ماناش عائله كبيره باسكو شحال من فيديو نقول لكم ماناش بزاف في الدار، هذاك دي فوا ما نبغيش نكثر الصوالح ولا ندير غير بالنص لتر ولا باه تفهموا هذا مكان. لاخاطش انا هذا مثلا هذا البلان نشربوا به غير القهوه تاع العشيه، بصح كيما رمضان وكاع ماشي ما طيقيش كل يوم طيبي الشاميه. صافي ندير بلا تاع 30 الى 40 يشد لي يومين ولا 3 ايام. المهم لا علينا، غطيت هذيك الحشوه بالسميد كيما راكم تشوفوا. نسيي اولا نغطي الحشو عاد من بعد باه نبدا نليسي فيه. شوفوا هنايا غطيته كاع، من بعد نجيب الدهر تاع المغرف تاني ولا بالكوبات ونبدا نمشي في هذاك السميد غير بالعقل، ودائما يديكم خفيفه ما تزيروش يديكم مع المغرف. وهذه الشاميه تقعد لكم حتى السيمانه 5 ايام ما تحماض ما تصرى لها حتى حاجه، وتقعد طريه ومعسله وشابه. واللي جربوا لا غوسيت تاع الشاميه اللي حطيتها من قبل كتبوا لنا في التعليقات. هنا شوفوا بقيت الليسي فيها بالدهر تاع المغرف تولى لي السطح ليس املس باه ما تجينيش من الفوق شغل خاسره الوجه تاعها خاسر. دروك شعلت الكوشه على 200 درجه. الشاميه تبغي الكوشه حاميه، اللي عندها كوشه تاع تريسينتي ضعيفه ولا ما تنجحلكش الشاميه. هنا شوفوا عاود درت يدي سييت ليسيتها كاع، درت شويه تاع السمن وراني ليسي فيها باه يجيني قلت لكم الكوبات راهي مضره باه تجيني الوجه الفوقاني يجيني كاع ليس ويجيني شباب. دروك شندير نخلي الكوشه تحمى قبل ما ندخل الشاميه تاعي للكوشه، نخليها تحمى على الاقل 21 دقيقه اقل شيء. يعني لازم الكوشه تكون حاميه، سيرتو قلت لكم الا كانت عندكم كوشه تاع تريسينتي تكون ضعيفه ولا كويزينير ولا. نجي هنايا نقطع الشاميه تاعي، ما تقطعوش تال تحت، قطعوا غير سمو مستطيلات ولا مربعات. هنايا كانوا عندي حبيبات تاع اللوز، درت اللوز، تبغوا ديروا كاوكاو ديروا كاوكاو كيما بغيتو، تبغوا ما ديروش كاع ما ديروش كاع. دروك شندير ندي الشاميه تاعي ندخلها للكوشه. كي ندخلها للكوشه نقص الكوشه ل 180 ونخليها طيب. هنايا كيش نعرفوا بلي الشاميه تاعنا طابت من تحت؟ كي تفوت عليها واحد 10 دقائق ولا ربع ساعه كاع، تحلي الكوشه تاعك تلقاها حمارت لك كاع على الجناب هنايا ولا دوغي، نعرفوها بلي راهي طايبه من تحت. نخرجوها ندهنها بشويه تاع السمن ونعاود نشعل عليها من الفوق باه تتحمر، خاطر كاين يتقلقوا عليها هي ما طيبش من تحت ويخرجوها من بعد كي تشربيها وصاي وتقسميها كي تجي تاكليها تلقاها من تحت خضره ماهيش طايبت لك غايه. غادي ندخلها طيب ونروح للسيرو تاعي اللي قلت لكم بعد الغلايه نحسبوا له 10 دقائق. جيت هنا زدت لها ربع كاس تاع ما زهر والسيرو تاعنا راه واجد. الشاميه تاعنا شوفوا هنا بعد اللي شعلت عليها من الفوق وحمارت لي على الجناب، نجيب هنايا شويه تاع السمن ونجي ندهنها كامل ولا ندهن كاع الوجه بالسمن، ونعاود نرجعها للكوشه ونخليها تحمار من الفوق. هنا راهي خاصها كاين اللي يبغيها محروقه كاع وكاين اللي يبغيها شويه، هنايا الطياب انتي تتحكمي فيه. كاين اللي يبغي حاجه حمراء بزاف. نعاود نرجعها قلت لكم شعلوا لها غير من الفوق، ما تديلكمش بزاف الوقت من الفوق. هنا بعد اللي تحمرت كما راكم تشوفوا خرجتها ونجي هنايا نشربها بالشربات. شوفوا لالوش الاولى اللي ديروها تاع الشربات وشتوها باللي ما شربتهاش الشاميه تاعكم، عرفوا باللي الشاميه ماهيش ناجحه. لالوش الاولى من بعد خلوها تتشرب. هنا درت لها الشربات نخليها تتشرب كما راكم تشوفوا. الكوشه طفيتها بس راهي قاعده حاميه، نعاود نرفد البلاط تاعي ونديره في الكوشه طافيه. شوفوا انا عاود رسمت هذوك المربعات باه تدخل الشربات حتى للداخل ونخليها تتشرب 5 دقائق 10 دقائق. نروح ندير عليها طله نصيبها شربت، نزيد عليها السيرو، هذاك السيرو نقسمه على 2 خطرات ولا 3 ونخلوها تبرد وتقطعيها. هذه ما تبات ما والو، خليها تبرد وقسميها. شوفوا هنايا قسمتها لكم باه تشوفوا كيفاش تجينا هذيك الطبقه تاع الحشو، يجينا السيرو معسل الشاميه معسله يعني ما شاء الله. وما يمكن تجي تقسمي الطرف ما ينقسملكش، يعني ما تفتش ترفديه هكا مباشره يجيك الطرف تاعك مصور. شوفوا كيفاش جاتنا، نقولكم جربوها ما غاديش تندموا عليها، جات بزاف بنينه ووصفه ناجحه 100%. راكم تشوفوا الحبات تاع السميد كيفاش راهم، قربت لكم الماكسيموم باه تشوفوا باللي الوصفه راهي ناجحه 100%.
وها هي وين عن قرب زدت قربت لكم اكثر واكثر. وهنا غادي نقسمها معاكم باه تشوفوا كيفاش جاتنا الطريه ومعسله. نقولكم ما تنساوش تسجلوا الوصفه وتجربوها لشهر رمضان. اذا كنتي اول مره تشوفي قناتي نقولك ما تنسايش تشتركي وتفعلي الجرس، واللي راكي مشتركه حبيبتي خلي لي جيم وبارطاج. سلام.